عسلامة، يا صباح النور، يا صباح الطاقة والحيوية. مرحبا بكم ومرحبا بكل من انضم لقناتي جديد. نقولكم شرفتوني ونورتوني. فيديو تحفيزي تشجيعي فيه برشا حركة وبرشا حاجات محلاها كيف العادة، والله لا يقطعنا عادة. هو صحيح دخل الشتاء، لكن بصراحة شتاء بطقس ربيعي الحمد لله. تعرفوا توا وقيت عطلة، هكا علاش حبيت فيديو اليوم باش يكون من اوله لاخره معاكم، باش نشارككم كيفاش نعدي نهاري، كيفاش نعدي تقريبا ايامات العطله الكل. واول حاجه باش نبداها معاكم اللي هي فطور الصباح. وبويسك عطله حبيت نفرح بالعائله ونتلموا على فطور الصباح. لينا برشا حتى كي نتلم انا والصغار ورجلي لا حصيل يحضر واحد يغيب الاخر. توا اغتنمت الفرصه ولميت العائله كلها على الطاوله، حضرت فطور سبيسيال شويه. وبالمناسبه حبيت نشارككم الاومليت، وفما برشا ما تعجبهمش الاومليت والريحه نتاعها. حبيت نفيدكم بالاستيس هذيك انك تعمل شويه ما تتصوروش قداش يضيع ريحه العظم. فوحت العظم نتاعي ملح وفلفل اكل، زدت عليهم شويه فرماج كاري اللي عنده جبن رابي والا موتزاريلا يعمل. من بعد حضرت العظام والقهوتي هذيك بالطبيعه المساند الرسمي متاعنا، ونحضر الفطور متاعنا ونتلموا ان شاء الله وفيه شفاء، ونستغلوا العطله ان نتلموا العائله ونحلوا هكا مواضيع على الطاوله ونوسعوا بال بعضنا. وما زربنا شيء وباذن الله ما يفوتنا شيء مادام مستغلين وقتنا بحكمه وعاطين لكل حاجه حقها. والحاجه اللي لاحظتها في وقتنا تو مش كما وقت اياماتنا احنا، بصراحه كنا نستمتعوا برشا بالعطله ونحسوا بالحق انها عطله ونقولوا مطولها 15 يوم. توا مساكين صغارنا مظلومين على الاخر، حتى العطله فيها تحضير ومراجعه وفما اتيدات هكا. هو الحمد لله، وكل وقت ووقته وكل جيل وجيله، والله المستعان، والحمد لله على ما يعطينا. ومن الحاجات اللي نحرص عليها ونحب نغرسها في صغاري هي الاحترام وقيمة العائلة، وكل واحد عنده حقه وكل واحد له احتراماته، والصغير صغير والكبير كبير، وربي يعينا على تربيتهم وتنشئتهم تنشئة صالحة يا رب العالمين. هكا هو كملنا فطرنا والحمد لله، وربي ان شاء الله يديمها نعمة ويحفظها من الزوال. لميت الطاولة خفلف بأسلوبي واللي هو تحدي الوقت، ان شاء الله يا ربي تكونوا جربتوه وفاتكم. وبعد هاك الحوسة لميتها الكل، نتعدى نغسلوا هاك المعينات، نشجعكم بيهم ونحفزكم. ومن بعد نكملوا الفيديو وندخلوا للقضية. وبحكم قضيتي الأسبوعية حبيت نشاركها معاكم، وبحكم عطلة وصغار هم متفاضيين شوية يعني نجموا يعاونوني. كي كملنا فطرنا كل واحد عطيته مهمة، فما شكون يلم الكراسي، فما شكون لم معايا الطاولة، هكا كان نشجعهم حتى هما معايا، وزادا نحملهم شوية مسؤولية. الواحد ما يدريش على الدنيا وزادا يحط روحه في برشا ظروف، هيك علاش نعلموا صغارنا على الرخاء والشدة. ومن أكثر الحاجات اللي نحرص عليها بعد ما نغسل المعون متاعي إني نسكترهم وبالوقت نحط كل حاجة في بلاصتها، نرجعهم ننظمهم، كوزينتي تبقى منظمة ونجم نقضي فيها وأنا مرتاحة على الآخر. بدلت هكا شوية ديكور في الكوزينة، بدلت البلايص الحق متاع الحاجات اللي موجودة فوق الكونتوار، حسيت فما تغيير وفما روح جديدة في الكوزينة. نتعدى معاكم ديريكت للقضية اليوم. بحكم ما عندي نشري قضيتي الأسبوعية وخاصة الخضرة، حبيت نشارككم كيفاش ننظم خضرتي، كيفاش نرتبها، وكل جمعة وقضيتها، وديما نقيد الحاجات اللي نستحقها هكيك نشريها باش ما نكونش بالذرت وشريت حاجات زايدة ما نستحقهاش. والحاجة اللي فادتني ونحب ننصحكم بها إنها بصراحة قضية الجمعة أوفر برشا من قضية الشهر. وكيف ما شفتوا اول حاجه عملتها فرشت ساشي بوبيل، حطيت باش نحط فيها كالزايد كلها متاع الخضره وما تعبي ما يمشيش خساره. شديت شفتوا المنظمات هذيك شريت معاكم البريود اللي فاتت وقلت لكم راني شريت منظمات سويمها متهبل ما شاء الله رخيص، وزاده منظرهم حلو ويسهلوا علينا برشا في التنظيم والترتيب. هذه الخضرة كيف ما شفتوا نحاول ننظفها ونحي منها الزيد الكل، الورقة الصفراء، الورقة الذيبلة واللي مشي هي. وماذا بيكم وننصحكم ما تغسلوش الخضرة متاعكم
وحاجة أخرى إني نشد الخضرة متاعي الكلها نحطها في بابي فيلم، نحاول نسكر عليها بالباهي ما نخليش الهواء يدخل. الطريقة هذه نستعملها في اللوتي، في البسبيس، في الكرنب والبروكلو، هكا نضمن حاجتي تبقى فريشكا وتدوم معايا أكثر وقت. الطريقة هذه تنجموا تستعملوها زادة في البطاطا والفلفل والسفناريا، تحطوا كل حاجة في بابي وكي تخرجوها تلقوها فريشكا، خاطر الخضرة متاعنا ما تحبش ليميديتي والرطوبة برشا. حاجة أخرى نحب ننصحكم بها، وقبل كنت ياسر نعمل بها إني نحط الخضرة متاعي زادة في بابيي ونفرش بابيي في القاع متاع المنظمات. حاجة الطريقة هذه ياسر ياسر محلاها وتنفعكم. كيف نكمل قضيتي وتنظيم الخضرة متاعي، خاصة في نهار اللي نشري فيه الخضرة والقضية متاعي، نحس روحي عملت إنجاز عظيم. خاطر بصراحة تصوروا كان الخضرة هذه والحوسة وراهو ما خف أعظم تخليه كيف من هكيكة، أول حاجة تذبل وتفسد وما نحصلوا منها شيء، وحاجة أخرى بصراحة تولي خسارة ما قالش بها ربي ويولي تبذير. لذا نحاولوا بالوقت ننظموا قضيتنا ونحطوا كل حاجة في بلاصتها، نتهنوا عليها. نظمت خضرتي الكل، تهنيت عليها وتوا وقيت باش نحطهم في المنظمات. صراحة راهم نعمة، واللي مازالت ما شريتش منهم ننصحها بهم خاطر ينظموا على الاخر ويسهلوا عليك. وبالطريقة هذيك تعرفي كل حاجة وين محطوطة، تك تجبد ترجع وتبقى البلاصة كانوا فريجيدير وإلا ونحط المونة متاعك منظمة ونظيفة. وهكا تعديت حطيتهم كل حاجة شدت بلاصتها، نظمتهم في الفريجيدير ما شاء الله محلاهم يشرهوا حتى على انك تطيبي والا تقضي. وهي قضية وهي وقفة عندي شوية دجاج نظفته ومن بعد خليته هكا في الماء مع شوية خل وقارص وملح، ومن بعد سكرتهم بالباهي بالباهي وشديت قسمتهم وجه بيت وحطيتهم في الكونجيلاتور. وإن شاء الله في الأيامات الجاية باش نشارككم طريقتي في تنظيم وتنظيف الثلاجة وكيفاش منظمتها، كان بيت الثلج وإلا الثلاجة العادية. باهي لهنا حبيت زاد نودكم بدبارة كسكسي وشنو يعلى عليه، وخاصة في الشتاء ومع خضرة الشتاء. قليت بصلة مع شوية زيت زيتونة دوب الليه باش ما نحرقوش الزيت متاعنا. من بعد خضرة المتوفرة عندكم عملت سناري، عملت لفت، وعملت فول أخضر، وعملت قراع، وعملت دنجيل، وبطبيعة باش من بعد نزيد عليه شوية بطاطا، وعملت معهم حمص فوحته طماطم وفلفل أحمر وفاحم تاعنا وشوية ملح وشوية كركم. غليت له الماء ومرقته وخليته يطيب بالباهي بالباهي. خليت الخضرة متاعي تطيب سلة سلة باش يجي كسكسي بنين. ولهنا باش نكسكس معاكم حبيت الوصفة والدبارة نعطيها لكم كاملة مكملة وندكم بها، صدقوني جاي كسكسي على القلب بنين بنين على الاخر. حطيت الكونتيتي اللازمه متاعي متاع الكسكسي باش نبسه شويه بزيت زيتونه المره الاولى، ومن بعد عادي نكسكسه بالماء. وباش نوريكم استيس باش يجيكم الكسكسي متاعكم بنين على الاخر ويجي فايح وانديري طايب بالحم الاحمر، رغم اني انا اليوم حبيته كسكسي بالخضره بالدجاج. وكيف ما تعرفوا قلنا عطله يلا باش نتلموا عليه ومشينا مربوطين بالوقت باش يطيب الكسكسي والا يطيب الغداء في وقته وتتغدى الصغار قبل ما يمشوا يقروا. والهلاستيس اللي قلت لكم عليها اللي انا نحط كعبات هكا قرنفل في الكسكسي ونخليه يفور عليه هكا المرقه متاعو يعطي بنه للمرقه، صدقوني ما نحكي لكمش، ان شاء الله تجربوها واكيد برشا منكم يعرفوها. لأنا بعد ما فور الكسكسي واخذ حقه في الطياب اثنيته وحطيت عليه هكا الدنجيل والقراع والبطاطا وطابو، وبعد لوحت قرن فلفل اخضر ونودكم ونشهيكم طاب سله سله. الخضره جت تذوب ذوبين وهكا ما تشوفوا بعيونكم ما شاء الله. تلمينا عليه غداء شتوي بامتياز نودكم ومنشهيكم. عملت معاه شويه سلطه خضراء وصحنا هذاك العدا والعويد مع الكسكسي اللي هو زيتون والفلفل عملته معاكم في فيديوهات السابقين. نودكم ونشهيكم صراحه كالزيتون ما عاد ما مازال فيه. حصل هذاك المساند الرسمي متاعنا في الشتاء
بدنا ما نحكي لكمش. وبالطبيعة ما نعديش نهاري من غير ما نعمل فيه قصة راحة ليا. هذا الجزء المفضل والمحبب عندي، إني نخصص وقت الروحي نقعد فيه ما بيني وبين روحي، وخاصة نقعد نستمتع بوقتي ونعمل حاجات نحبهم. واكيد برشا فيكم متابعين قدم لاحظوا اني انا نقصت من القهوة وبدلتها بالمشروبات هذه البنينة اللي فيها منفعة وصحة لصحتنا. اغتنمت الفرصة وتمتعت بالوقت وعطيت راحة لصحتي، وفي نفس الوقت خدمت شوية على البيسي. وتوا نوصل بيكم لآخر الفيديو، ان شاء الله تكونوا يا رب استمتعتوا. نتقابلوا ان شاء الله في فيديوهات جدد، واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بسلامة الناس الكل، ودمتم في رعاية الله وحفظه.